طبيعي بارد. طبيعي بارد.
تروح 100 جنيه تروح.
ماجورين ولا مزيان لا صابر ما هو يجي قدام وين الناظري هات الصور هاي ليش خليها فوق لا كاميرا احنا مو حتى كذا مو اللي يخش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
محمد هطلع في ضابط الجنة. خلي شعرها لا سيارة هذا أي يوم ماشي تفضل له هيك قاعد الله يبارك سهل Thank you.
اشرب طبيعي جايه، اشرب طبيعي جايه. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير شبيب. يلا اخوي شلونك شبيب؟ راس ثاني شنو شبيب؟ راس ثاني. بالنسبه للبقره
زيارتك.